يا سلام، رزق كيرفرف، جبنة بلدية على حقها وطريقها. هنا غناكل بعيد على الصداع. على ريحة. شميت ريحة الخير، أرى لي شي قالب لهاد الكحل الراس. ولا لا، واش هذا حلم ولا بصح؟ اسمح لي مولاي الغراب، ولكن راه هاد الريش اللي عندك ما كاينش حتى عند الطاووس. لونو كحل كيلمع بحال المرايا، تبارك الله على الزين. ولكن يا حسرة، الغابة كاملة كتقول بلي هاد الزين كامل ناقصو الصوت. أنا متأكد باللي صوتك غيكون حسن من أم كلثوم، غير دير فينا خير وسمعنا شي موال. أبغيتي تسمع؟ أنا غنوريك الفن الأصيل. كاه كاه. أوبا، هذه هي اللي كنسميها الصيدة السهلة. ويلي الجبنة ديالي، يا الشفار يا الغدار. الجبنة بنينة وصوتك الصراحة كيدير الوجع في الراس. اسمع الغراب، خذ هذا الدرس، اللي كينفخك بالخاوي راه باغي يخوي لك جيبك. تفو على الطمع، تقت في المديح الكذاب وصدقت صايم. بالصحة والراحة المولاي، والمرة الجاية سد فمك مزيان. مشى الرزق وبقات غير الشوهة. الطمع والغرور كيوصلوا غير للخسران.